النهارده هنعمل انارب وملوخيه بالانارب. اول حاجه هعملها، انا غسلته كويس قوي ونقعته في ليمون، وهنحط عليه شويه ملح كده وفلفل اسود وندعكه. حط الفلفل الاسود، حطيت ملح وهدعكه واسيبه يصفي ميته شويه كده. الفلفل الاسود والملح بينزل اي زفره فيه، وهركنه حوالي يصفي ميه. كده حطينا الحل على النار، وهحط معلقة سمنة بلدي، معلقة بس كده، وهحط الثوم والبصلاية مقطعاها كده، شقاها وزقت صفة نشوح الهبنة. وهوطي عليه واغطيه، وبحط ورق لورا وحبهان حبهان، وهقلبها عندي في الستيك، احطي ما عنديش خلاص، انت حطيتيه كفايه وهو هيتشمع كده بحته السمنه البلدي، هيبقى جميل ان شاء الله. ووطي عليه عشان يبص ميته اللي فيه ويشربها. بصوا الارنب، بسم الله ما شاء الله تشوح بقى جميل اهو، وهحط له ميه بتغلي وغطيه واسمس. الارنب استوى بسم الله ما شاء الله، كان جميل اهو. بصوا بسم الله ما شاء الله، مطية عليه قوي. اي حاجة عايزاها تستوي صح توطي عليه وغطيه. وغسلة ملوخية خضرة طبعا اهي، منشفاها على فوطة شوية كده، وانا دلوقتي هخرطها. هنعمل شوية ملوخية وشوية رز ابيض. هخرط الملوخية وهتبقى احلى ملوخية الانارب ان شاء الله. الملوخية اهي خلاص، وشكر على النهاية. وهنعمل حبة رز، يا رب هنحمر الأرنب. هحط حتة سمنة بلدي عشان أشوح حبة الرز. معلقتين زيت صغيرين عشان يديله لون.
احط شويه ملح، حط معلقه صغيره او نص معلقه، شمع عندي فص مسكة يخلي لك الرز ده مش قوي زي كده. المية وبعد كده بقى ان شاء الله بعد ما يستوي اديله شوربه. ادي الملوخيه خلاص اتخرطت اهي، ودلوقتي هنحط الشوربه ونعمل الملوخية. بس الرز بيستوي، دلوقتي هحط حتة سمنة وهحمر القنارب، وبعد كده هفش الملوخية. هعمل الملوخية معلقة سمنة احمر بيها القنارب، حمره على قد ما هتاكله عشان الانارب بتنشف، يعني خليها في شربتها احسن. على قد ما هتاكله تقوموا محمرين على قد غدوتكم يعني. ادي شوربة الملوخية لما تغلي هنسقط الملوخية. وادي السمنة عشان نحمر الجمال. انت بتشوحيها بس في السمنه، ما بتحمرهاش قوي عشان ما تنشفش. تاخديها تشويحه بعدين اغلي، هضيف الملوخيه من جهه من الراحه اهي، من الراحه من الراحه. ملوخية خضرة جميلة اهي، فارت اهي الملوخية هتكعب متبقاش بطاش، ومتغطيهاش عشان ما ايه ما تغرقش ولا تسود. هنا بقى الأنارب اهي، تحميرة تشويحة حلوة اهي، تحميرة جميلة اهي. جميلة اللي انا فيها، وهخلصها ونقدمها مع بعض. مطرح بقى السمنة بتاعت الفشة انا هحط شوية كزبرة صغيرة،
ومش هحط توم عشان ما يتعبش المعدة كده. بالهنا والشفا، ما هنضيفش اي حاجه عندي. ثم بالكزبره اهي متحمره بالسمنه اللي انت حمرتي بيها، حطيتيها على الملوخيه. ماشي كده، خلصت الملوخيه والأنارب والرز. أنا هحط الرز أغلق الرز هحط الملوخية اهي والطواجن. بسم الله ما شاء الله جميلة يعني، وبالهنا والشفا كده اهي. بصوا الملوخية خضرا وجميلة ازاي، بصوا بالهنا والشفا. وادي الأنارب وادي الرز الأبيض.